ينطلق هذا المهرجان الكبير، ينطلق هذا المهرجان السنوي بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. وأيضا بالمتابعة اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، متابعين الأعزاء، مقدمة الشوط أوزان على المركز الأول لعلي بن حمد بن عبد الله بن شعيل، تقود المسيرة، تقود هذا أول أشواط مهرجان المؤسس. أول اسم يذاع وينداع اليوم هي أوزان، من تنطلق في هذا المهرجان اللي وزنه ثقيل، وأيضا استعدوا له المضمرين استعداد من العام الماضي. المركز الثاني وصلت توق، وصلت توق، عبد الله بن صالح بن ربيع المري يقدم توق على المركز الثاني. الدور دور المركز الثالث وصلت ذخيرة، صالح بن حمد القمرة يصل شعار السندباد القطري مع المركز الثالث. بينما المركز الرابع وصلت غصايب لحسين بن حمد بن حسين بن جرحب يقدم غصايب على المركز الرابع وانتقلت الى الثالث. بينما المركز الخامس وصلت الوجبة لعبد الله بن سالم بن عبد الله بن شعيل، من اشعل بهذا التقدم المنافسة اليوم. العودة الى مقدمة الشوط إلى المركز الأول، الله، الأربعة كيلومترات باكورة المهرجانات الرئيسية هو مهرجان المؤسس. هذا المهرجان الذي أقبل بخيره على المشاركين، نتمنى التوفيق لكل المضمرين، لكل المشاركين، والمتعة وطيب المشاهدة أيضا للحاضرين هنا معنا في الميدان لمشاهدة فعاليات السباق وأمام الشاشات، حيث ينقل هذا السباق على الهواء مباشرة عبر قنوات التلفزة في تغطية إعلامية واسعة عبر قنوات الريان والدوري والكاس وموقع الأبرقة لسباقات الهجن وتلفزيون قطر. مرحبا بالمشاهدين الكرام. العودة إلى أوزان على المركز الأول، تنتصف المسافة أوزون وغصايب، وصلت غصايب بن جرحب وأوزان بن شعيل في معركة صباحية على اختطاف النيسان بترول الستيشن اليوم. المركز الثالث التقدم فيه من الوجبة عبد الله بن سالم بن عبد الله بن شعيل. بينما المركز الرابع تتقدم اليوسفية، أول نداء لليوسفية حمد بن جار الله بن حسين آل بريدي. بينما المركز الخامس ذخيرة صالح بن حمد القمرة، يتابعها محمد بن حمد الوهيبي. العودة إلى مقدمة الشوط أوزان بن شعيل في هذا الشوط في أول أشواطنا، وهي أيضا أول سيارة توضع للمشاركين في هذا المهرجان. الافتتاح مع من هذه الشعارات، شعار بن شعيل هو الأقرب، أوزون يا بن شعيل، غصايب بن جرحب، غصايب على المركز الثاني. ارصد يا أبو بخيت المركز الثالث، ارصد المركز الثالث. حضور الله يزين اللي حضرت، غطت على كل الحضور، وصلت حضور في أول نداء لها عبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطامي. وصل بن قطامي 1200 عن خط النهاية. بن حسين البريدي مع المركز الرابع، ولكن نعود مع 1200 متر الأخيرة عن النيسان بترول الستيشن. أوزان وغصايب، وصلت حضور على المركز الثالث، حضور أوزان غصايب أوزان النيسان بترول الستيشن مع الكيلومتر الأخير. يبدو بأن هذا الموسم وهذا المهرجان مولع من البداية. أوزون يا ابن شعيل، أوزان يا ابن شعيل. غصايب مع المركز الثاني، غصايب بن جرحب، حسين بن حمد بن حسين بن جرحب. وحضور حضرت عبد الهادي بن سالم بن قطامي. وصلت حضور أوزان، حضور غصايب النيسان بترول ستيشن. أول أشواط المهرجان لمن من هؤلاء العمالقة. حضور بن قطامي، حضرت حضور طارت بالنيسان بترول ستيشن إلى عزبة بن قطامي.
مع 600 متر الأخيرة لتنتزع ناموس الشوط. تحركت غصايب بن جرحب، تحركت غصايب بن جرحب مع المركز الثاني. غصايب هل تقتصب النيسان؟ هل تقتصب الجائزة العينية؟ هل تقتصب الشوط أول أشواطنا شوط الإنتاج؟ ولكن حضور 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 حضور، حضرت حضور في أول أشواط مهرجان المؤسس لتعلن بأنها الأقوى. حضور بن قطامي مع الشوط الرئيسي مع النيسان بترول الستيشن. حضور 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 حضور. تهانينا والناموس لعبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطامي. سلام يا حضور، سلام سلام يا بن قطامي، سلام. أول أشواط مهرجان المؤسس مع حضور، مع حضور. تنتزع النيسان بترول الستيشن وتنتزع الناموس. تهانينا، حضور حضور حضور. تهانينا لمالك حضور عبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطامي. المركز الثاني غصايب حسين بن حمد بن حسين بن جرحب. المركز الثالث، المركز الثالث وصلت فيه مياسة لعبد الهادي بن علي بن مانع العجمي. المركز الرابع، المركز الرابع همس لحمد بن جار الله بن سالم المكسور. المركز الخامس أوزان لعلي بن حمد بن عبد الله بن شعيل. تهانينا والناموس لمالك حضور عبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطامي. تهانينا وناموس يا بن قطامي. تنتزع سيارة النيسان بترول الستيشن، أول سيارات المهرجان المقدمة في مهرجان المؤسس. هذا المهرجان الكبير، هذا المهرجان الذي يشهد إقبال جماهيري على المشاركة ومشاركة واسعة من أبناء دول مجلس التعاون الخليجي، حيث نرحب بجميع المشاركين في مهرجان المؤسس. إذن هذا هو ملخص أول أشواط مهرجان المؤسس. أول أشواط المهرجان يذهب مع مالك حضور عبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطامي. تهانينا وناموس. هذه حضور حضرت حضور مشرف اليوم في سن الحقائق، ونتمنى أن تواصل مسيرتها وأن تكملها بالنواميس وبالإنجازات في المهرجانات القادمة. التوقيت الزمني لحضور 6 دقائق، ثانية واحدة 91 جزء من الثانية. التهاني والناموس مرة أخرى لعبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطامي. المركز الثاني، المركز الثاني وصلت غصايب، ما قصرت، قدمت عرض تشكر عليه، قطعت المسافة في 6 دقائق 4 ثواني 41 جزء من الثانية. تهاني لحسين بن حمد بن حسين بن جرحب. المركز الثالث، المركز الثالث وصلت مياسة قادمة من دولة الكويت للمشاركة. مرحبا بضيوفنا من الكويت. 6 دقائق 6 ثواني 34 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمالك مياسة عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تتواصل أشواطنا الرئيسية، أشواط الإنتاج الصباحية، والشوط القادم هو الشوط الأول في الفترة الصباحية الخاص بالحقائق القعدان، شوط إنتاج. وأنقل الكلمة والميكروفون للزميل شجاع العتيبي متمنيا له ولكم التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم هنا في مهرجان المؤسس على بركة الله وتوفيقه. ينطلق شوطنا الرئيسي للقعدان الحقائق الانتاج، ومن مسافة 4 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب. إذا متابعينا الكرام، انطلقت هذه الأسماء، اندفعت هذه الشعارات. أتقدم مباشرة مع المركز الأول الصدارة والبداية. من يتقدم عز مع المركز الأول علي بن زيد بن علي الشراب يقدم لنا عز مع المركز الأول. من يتقدم على أول الأسماء المركز الثاني يصل الكوس مع المركز الثاني. حمد بن سالم بن سعد آل نابت المري يقدم لنا الكوس على ثاني التحديات. المركز الثالث عز راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري يقدم لنا عز
على ثالث الأسماء، على ثالث التحديات. المركز الرابع يتسلل ويتقدم من المركز الرابع إلى المركز الثالث. يتقدم بن شعيل، يقدم لنا فلج. فلج يا فلج، عبد الله بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شعيل يقدم لنا فلج. يتقدم مع فلج. خامس المراكز يصل مزاح. هنا مزاح محمد بن فهيد بن سعد آل حنيتم المري. إذا متابعينا الكرام، هذه الخمسة المراكز المتقدمة، القعدان المنطلقة هنا في الشوط الرئيسي، شوط القعدان الحقائق، شوط الانتاج هنا في مهرجان المؤسس. طيب الله ثراه. متابعينا الاعزاء، اعود مع المركز الاول، اعود مع عز. يتقدم عز مع اول الاسماء علي بن زيد بن علي الشراب. يقدم لنا عز، ولكن راقب التسلل، راقبوا فلج، راقبوا فلج، راقبوا بن شعيل. عبد الله بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شعيل يقدم لنا فلج. ينطلق فلج، ولكن حذاري. يصل بهذه اللحظات مجاوب حمد بن محمد بن علي الشراب. يتقدم مع مجاوب على ثاني الاسماء. المركز الثالث مزاح. مزاح يا مزاح، محمد بن فهيد بن سعد آل حنيتم المري يقدم لنا مزاح على ثالث الاسماء. وصل العابر، وصل العابر على رابع الاسماء. يقدم لنا العابر بريك بن طالب بن فرج بن هادي آل غفران المري. ينطلق مع رابع الاسماء، ينطلق مع العابر. اعبر يا العابر، اعبر الى الناموس، اعبر الى شوط الانتاج. ولكن بن قطامي وصل مرفوق. مرفوق يا مرفوق. يتقدم مبارك بن محمد بن قطامي مع مرفوق على خامس الاسماء، ويصل شعار الزبداني مع الوهق. ولكن اعود مع المركز الاول، اعود مع البدايه، اعود مع الصداره. يتقدم مجاوب، ينطلق مجاوب. الله يا ماجوب. حمد بن محمد بن علي الشراب يقدم لنا ماجوب على اول الاسماء، على اول التحديات. ينطلق بشوط القعدان الرئيسي، ينطلق بشوط الانتاج. وصل مرفوق، وصل بن قطامي. مرفوق يا مرفوق. مبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري. وايضا يصل الزبداني يقدم لنا الوهق. جابر بن فهيد بن محمد آل زبداني المري ينطلق مع المركز الثالث. المركز الرابع وصل في هذه اللحظات الرهاوي محمد بن عايض بن محمد بن عايض الحنزاب. الله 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 الله. اعود مع موجوب. الكيلومتر الاخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، كيلو ما بين العمالقه، كيلو ما بين المنتجين. اعود مع موجوب. يتقدم موجوب حمد بن محمد بن علي الشراب. الشراب ينطلق مع المركز الاول، ولكن بن قطامي مرفوق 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 مع المركز الثاني. وايضا يتقدم مع المركز الثالث الرهاوي. الرهاوي الرهاوي وصل مع المركز الثالث. يتقدم الرهاوي ماجوب. الرهاوي اللاند كروزر بكب يبكب كب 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 كب. الرهاوي غير، انطلق مع المركز الاول. ماجوب ماجوب. الرهاوي الرهاوي ماجوب. اللحظات الاخيره، الامتار الاخيره. يتقدم الرهاوي، يتقدم الحنزاب. محمد بن عايض بن محمد بن عايض الحنزاب يتقدم مع الرهاوي، ولكن ماجوب الشراب مع المركز الثاني. اللحظات الاخيره، الامتار الاخيره. ماجوب ماجوب. الرهاوي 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 مع الناموس. شوط الانتاج، شوط الانتاج مع الرهاوي، ولكن يعود ماجوب، يعود الشراب. ولكن سلام يا الحنزاب، سلام سلام يا الرهاوي، سلام على هذا الفوز والانتصار. محمد بن عايض بن محمد بن عايض الحنزاب من حقق ناموس القعدان الحقائق، ناموس الانتاج، ناموس يا بن حنزاب. تهانينا. والناموس المركز الثاني وصل ماجوب حمد بن محمد بن علي الشراب. المركز الثالث، المركز الثالث مرفوق
مبارك بن محمد بن قطامي المري المركز الرابع. المركز الرابع مشاكل سعيد بن هدوب بن محمد الوهيبي. المركز الخامس الوهق جابر بن فهيد بن محمد آل زبدان المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك الرهاوي محمد بن عايض بن محمد بن عايض الحنزاب على هذا الفوز والانتصار. تهانينا والناموس. هيا لحظات فوز الرهاوي وانتزاعه للشوط الرئيسي، شوط القعدان الحقائق، شوط الانتاج. تهانينا والناموس. التوقيت الزمني ساعة وصول الرهاوي إلى خط النهاية منتزعا هذا الشوط. التوقيت الزمني 5 دقائق 59 ثانية 97 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني ماجوب حمد بن محمد بن علي الشراب 6 دقائق ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث مرفوق مبارك بن محمد بن قطامي المري 6 دقائق ثانية 53 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات الصباحية ضمن هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، في أول انطلاقات أيام هذا المهرجان، في أول منافساته وتحدياته وانطلاقات أشواط الحقائق، أشواط الإنتاج والمنتجين. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق ثالث الأشواط، شوط خاص بالإبكار. نتابع هذه الانطلاقة وهناك جائزة نيسان بترول ستيشن في الانتظار. نبدأ بالبداية، نتابع الصدارة وأول المراكز هنا مع الحذر مسعود بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور من يبدأ مع البداية والصدارة، بينما أتابع وصول من مزاحة محمد بن علي بن فهيد آل حنيتم من يتقدم مع مزاحة على البداية والصدارة، بينما أتابع من الجانب الآخر هناك الأسماء، هناك التقدم. وتابع نجوى عبيد بن راشد بن سالم آل سنيد يتقدم مشاهدينا الكرام، ولكن شعار السندباد القادم مع الصمود صالح بن حمد القمرة يتقدم مع الصمود ليبدأ هذه الرحلة مع البداية والصدارة، بينما أتابع وصول من الهدة هنا القادمة مع خامس المراكز راشد بن حمد بن راشد آل مريزيق يتقدم مع الهدة. هذه الأسماء، هذه التحديات الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط، ولكن أعود إلى البداية. هناك مع الصمود شعار السندباد يتقدم مع الصمود صالح بن حمد القمرة على البداية والصدارة، ولكن من الجانب الآخر أتابع مزاحة محمد بن علي بن فهيد بن سعيد آل حنيتم يغير مع مزاحة ينطلق بالبداية، ولكن شوف القادمة وصلت الهدة، وصلت الهدة. راشد بن حمد بن راشد آل عوير المريزيق المتقدم مشاهدينا
مشاهدينا الكرام مع هذه اللحظات. ولكن شوف القادم، وصلت برقية براك بن فهد بن علي الزبدان المري، قادمة برقية في هذه اللحظات مع رابع المراكز وخامس الأسماء. وتابع منظومة عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي بن حبيشة النابت يتقدم مشاهدينا الكرام. ولكن أعود إلى مقدمة الشوط، أعود إلى البداية. مزاحة مع الصدارة، مع تحديات البداية. الله مزاحة مع الصدارة مشاهدينا الكرام. محمد بن علي بن فهد بن سعيد آل حنيتم مع مزاحة، ولكن أتابع الله يا القادمة، الله يا التقدم، أتابع الصمود. ولكن شوف القادمة، وصلت الهدة. الله شعار المريزيق يشكل الخطر. برقية قادمة هنا بشعار الزبداني. من تتقدم مع هذه اللحظات؟ الله يا الاسماء. ولكن شوف القادم، وصلت العنود فهد بن ناصر بن فهد الزبداني المري، وصلت الاسماء 1200 ما تبقى عن النهاية، ما تبقى عن ناموسي هذا الشوط. مزاحة على الصدارة، مزاحة على البداية. محمد بن علي بن فهد بن سعيد آل حنيتم مع البداية والصدارة. الهدة راشد بن حمد بن راشد المريزيق. ولكن شوف الزبداني قادم مع اللحظات الأخيرة مع العنود فهد بن ناصر بن فهد الزبداني المري. شوف القادمة، شوف الاسم القادم. وصلت عروق علي بن خجيم بن عايض بن فرج العزمة قادم. الله شوف القادمة، وصلت الشهامة. جار الله بن علي بن جار الله آل بريد المري، وصلت الأسماء. ولكن أعود مع مزاحة على الصدارة. الخطر القادم. وتابع عروق والهدة والشهامة. الله يا الصدارة هنا مع مزاحة مع اللحظات الأخيرة. ولكن الهجوم، الضغط هناك. وتابع اللحظات الأخيرة من عروق قادمة مع ثاني المراكز علي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة. ولكن الله مزاحة مع الصدارة، مزاحة مع الانطلاق، مزاحة وعروق. اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة. ولكن مزاحة عروق بن خجيم قادم مع اللحظات الأخيرة. مزاحة عروق خط النهاية. الله بن خجيم مع اللحظات الأخيرة. عروق تهانينا والناموس لعلي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة على فوزي عروق وانتزاعها ناموسي هذا الشوط. ثاني المراكز وصلت مزاحة محمد بن علي بن فهد بن سعيد آل حنيتم. ثالث المراكز كان الوصول من الهدة راشد بن حمد بن راشد المريزيق. ورابع المراكز وصلت مشاهدينا الكرام نجوم علي بن محمد بن مسفر آل فطيح اليامي. وخامس المراكز كان الوصول من الشهامة جار الله بن علي بن جار الله آل بريد المري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول عروق من استطاعت أن تظفر بناموس هذا الشوط، من قدمت أيضا هذا الأداء القوي والممتاز. نتابع عروق ولحظة وصولها هنا مع أيضا خط النهاية عروق وايضا توقيت مميز. الله يا بن خجيم مشكور على هذا الاداء. عروق انتصرت وانتزعت ناموس هذا الشوط ب5 دقائق 58 ثانيه 97 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لعلي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبه. نهني على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت مزاحه ب5 دقائق 59 ثانيه 9 اجزاء من الثانيه الثانيه لمحمد بن علي بن فهد
سعيد آل حنيتم. وثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من الهد من وصلت ب6 دقائق وثانية و56 جزء من الثانية الثانية لراشد بن حمد بن راشد المريزيك. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب في هذا المهرجان المميز والكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، مع هذه الأعداد الهائلة ومع هذه الشعارات الكبيرة بانطلاقة الشوط الرابع لفئة الحقائق القعدان. الانتاج ينطلق من مسافة 4 كيلومترات. هنالك سيارة رصدت لصاحب المركز الأول. نبدأ مع البداية، نبدأ مع هذه الشعارات المميزة. أول المراكز يتواجد هملول لسالم بن حسين بن محمد بن صالح الجرحب. ينطلق مباشرة مع البداية، يندفع في صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وتابع القادم شوباش لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل. يتواجد مع شوباش على المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد بهذه اللحظات رشاش او هنا رشاف لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية. يتواجد مع رشاف على المركز الثالث، مندفع في هذا التحدي، متواجد في هذه المنافسة. المركز الرابع القادم معزز لسالم بن جابر بن جبران المري. يتواجد مشاركا مع معزز على المركز الرابع اسم غوي. يتواجد في هذه المعركة الطاحنة. بينما المركز الخامس القادم والمتواجد هنا الهذام يتواجد بالشعار حسام بن زيد بن محمد آل بحيح المري. يتواجد شعار راعي الوعب هنا، مشارك في هذا التحدي، مشارك في هذه المنافسة المميزة. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي تتواجد في موقع التحدي والمنافسة، في موقع التحدي، في موقع الإبداع، في موقع الإمتاع في هذا المهرجان المميز. نعود مباشرة مع البداية، نعود مع مقدمة الشوط. القيادة والريادة معاك يا بن جرحب، مع هملول المنطلق بإنجازاته، المتواجد بصولاته وجولاته. يتواجد باحثا عن السيارة، باحثا عن هذا الإنجاز المميز. سالم بن حسين بن محمد بن صالح الجرحب يتواجد مع البداية، ينطلق في صدارة هذا الشوط. ولكن بن عقيل في الملازمة، في المنافسة يتواجد شوباش وصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل. بدأ يتسلل، بدأ ينطلق مع الصدارة، بدأ يندفع في مقدمة الشوط. ولكن العطية غادم مع هنا رشاف المنطلق بشعار محمد بن خالد العطية. وصل الواثق مع الباشا وصل، وحمد بن عبد الله الزعبي هنا يقترب من هذه المنافسة، يقترب من هذا التحدي الكبير والمميز مع الكيلو مثل الأخير والخطير. ولكن هناك البداية، هناك شوباش ما زال قائدا لمجريات هذا الشوط ومجريات هذا التحدي الكبير. بن عقيل على الصدارة مع شوباش، ولكن الباشا غادم الباشا حمد بن عبد الله الزعبي يتواجد في هذه المنافسة باحثا عن الانتصار الأول برصيد هذا الشعار المميز. ولكن بن عقيل ما زال صامد. الله الباشا هو الباشا في تحديات هذا الشوط. حمد بن عبد الله الزعبي، شوباش بن عقيل ما زال في المنافسة، ما زال هنا في هذا التحدي. صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل يتواجد في هذه المعركة الطاحنة من أجل السيارة، من أجل الناموس، من أجل الظفر بتحديات هذا الشوط. الباشا مع الصدارة، شوباش على المركز الثاني، هنا الزعبي وهنا بن عقيل في منافسة شيقة من أجل انتصار، من أجل الناموس، من أجل السيارة. اللحظات الأخيرة
ما زال باشا في مقدمة هذا الشوط حمد بن عبد الله الزعبي، وهنا صالح بن مسلم بن عقيل. هنا من اللحظات الأخيرة المنافسة الباشا شوباش والباشا، معركة ثنائية بين الكبار، ولكن الباشا هو الباشا بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لحمد بن عبد الله الزعبي على فوز الباشا وتحقيق للإنجاز. تهانينا المخوف من تابع الباشا. المركز الثاني شوباش لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل. الناب تقدم أداء متميز في هذه المعركة الطاحنة. المركز الثالث سمحان لسالم بن محمد بن حران الفهيدي. المركز الرابع وصل بيضان لعلي بن محمد بن براك الزبدان المري. المركز الخامس وصل الفارس لسعيد بن علي بن سعيد الجحافي. هكذا مشاهدينا مستمعين الافاضل تابعتم معنا المنافسه بين الباشا وبين شوباش الزعبي وابن عقيل، منافسه حتى الرمق الاخير، حتى الامتار الاخيره، حتى الانطلاق والتحدي في هذه الشعارات المميزه والكبار في هذا المهرجان الكبير. الباشا هو من حقق هذا الانجاز. 6 دقائق بدون ثواني، 22 جزء من الثانيه الناموس لحمد بن عبد الله الزعبي على فوز الباشا وتحقيق الناموس، وتهاني للوالد عبد الله الزعبي وانجاله الكرام بفوز الباشا. المركز الثاني جاء شوباش مقدما هذا العرض المتميز، حاصلا على المركز الثاني 6 دقائق بدون ثواني، 30 جزءا من الثانيه الناموس لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل. المركز الثالث بن حران تاخر كثيرا بهذا الشوط، غادم وحصل على المركز الثالث سمحان، 6 دقائق بدون ثواني، 82 جزء من الثانيه الناموس لصالح بن محمد بن حران الفهيدي المري على فوز سمحان في المركز الثالث. تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركه من هنا من ميدان التحدي في اول انطلاقات هذا المهرجان، مهرجان المؤسس. من هنا من ميدان الشحانية نتابع انطلاقة هذا اليوم الخاصة لسن الحقائق، أشواط الإنتاج والمنتجين. الشوط الخامس ينطلق مشاهدينا الأعزاء، وجائزة هذا الشوط سيارة يوكن ستيشن تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع هذه الأسماء في أشواط الإنتاج والمنتجين الشوط الخامس، وهو شوط خاص للإبكار. نتابع مقدمة هذا الشوط، والمركز الأول مجرة لحمد بن محمد بن عبد الهادي الهيضة يحتل المركز الأول، بينما المركز الثاني نتابع القادمة الصدارة للسيد سالم بن صالح بن محمد بن سالم بن سعد يحتل المركز الثاني. وثالث المراكز وثالث التحديات نتابع من الجانب الآخر القدوم والانطلاق من قبل دكاكة لمحمد بن ناصر بن حمد بن دلموك المري غيرت مباشرة إلى المركز الثاني، بينما المركز الرابع نتابع الهجوم المكثف مشاهدي الأعزاء من قبل الشحانية للسيد مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني يحتل المركز الرابع، بينما المركز الخامس من الجانب الآخر تصل في هذه اللحظات الندى لعلي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي يحتل المركز الخامس. هذه المراكز الخمس الأولى المندفعة بناموس هذا الشوط في أشواط الإنتاج والمنتجين. نعود مباشرة إلى مجرة حمد بن محمد بن عبد الهادي الهيضة يحتل المركز الأول، يتواجد في هذا الموقع ليقدم لنا مجرة في أول التحديات، ولكن تكاكة مع المركز الثاني. هذه تكاكة محمد بن ناصر بن حمد بن دلموك المري يتواجد في المركز الثاني، بينما المركز الثالث أرى القادمة مشاهدي الأعزاء شلفة لمحمد بن عايض الحنزاب المري يتسلل إلى المركز الثاني، بينما المركز الرابع وصلت نجل لمحمد بن بطي بن محمد الحسنة المري على مستوى المركز الرابع. وخامس المراكز، خامس التحديات، يا سلام يا سلام يا هذه الأسماء. أتابع هنا ندى علي بن سالم محمد بن سعيد الوهيبي على مستوى المركز الرابع، بينما المركز الخامس أرى التغيير مشاهدينا
الأعزاء من قبل جماله فهد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى ونداءنا الثاني. السيارة بالانتظار، السيارة تنتظر صاحبة المركز الأول في هذا الشوط المميز في شوط الحقائق الإنتاج. ولكن نعود إلى البداية لنتابع بن هيضة على البداية، يقدم مجرة حمد بن محمد بن عبد الهادي الهيضة يحتل المركز الأول، ينطلق مع 1200 عن السيارة، ولكن شلفه محمد بن عايض الحجاب المري قادم بكل قوة مع الشلفة مع مستوى المركز الثاني. ولكن أيضا دكاك محمد بن ناصر بن حمد بن دلموك المري. ولكن أتابع هنا مشاهدي الأعزاء الهجوم من قبل ندى علي بن ساب محمد بن سعيد الوهيبي يحتل المركز الرابع. ومن الجانب الآخر الله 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 يا هذه الأسماء تصل غازية بشعار حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. وهنا أيضا شعار بن عفرة القادم بتحديات هذا الاسم المميز القادم من الصفوف الخلفية مع الكايدة محمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري. والسيارة في الانتظار. هنا الشعار بن ضعيف على البداية مع غازية على الصدارة. غازية مشاهدين الأعزاء حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري قدم لنا غازية في هذا الشوط المثير. ينطلق بناموس هذا الشوط والسيارة مع غازية. غزت غازية بناموس هذا الشوط. هذه غازية على البداية، غازية مع الناموس. سلام يا بن ضعيف، سلام. حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري يقدم غازية على المقدمة. ولكن القادمة مشاهدينا الكرام وصلت الكايدة محمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري. ولكن خلاص الناموس مع غازية، الفوز مع غازية، السيارة مع غازية. حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري ينتزع ناموس هذا الشوط مع غازية. تهانينا والف مبروك لحظات الوصول والعبور الى خط النهايه. تهانينا لمالك غازي حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. المركز الثاني الكايدة محمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري. بينما المركز الثالث جاءت في مشاهدي الاعزاء روعه لمحمد بن جابر بن جر الله بن جابر المري. المركز الرابع حلت في مشاهدينا الاعزاء ندى لعلي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي. بينما المركز الخامس جاءت في مشاهدينا الكرام الجزيرة لمحمد بن علي بن جر الله البريد المري. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا والناموس لمالك غازية. والتوقيت الزمني لغازية 6 دقائق وثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. بينما المركز الثاني حلت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل الكايدة لمحمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري. 6 دقائق 4 ثواني 60 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حلت فيه مشاهدينا الاعزاء المركز الثالث هذه روعة لمحمد بن جابر بن جر الله بن جابر المري. 6 دقائق 5 ثواني 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نحييكم في صباح هذا اليوم السبت 30 من نوفمبر من عام 2019 للميلاد، من هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن انطلاقة مهرجان المؤسس في أول أيامه. في صباح هذا اليوم نتابع مع حضراتكم انطلاقات وتحديات مميزة مع شعارات أبناء القبائل ومع تحديات سن الحقائق. ما شاء الله يسير الشوط للإنتاج بتحديات هذا
المسار الصباحي الجميل، سادس أشواطنا الصباحية واندفاعه للقعدان. نتمنى التوفيق لكافة الشعارات والأسماء المنطلقة هنا بين جنبات الميدان مباشرة إلى مقدمة الشوط وإلى المركز الأول. هذا هو وقاد مشاهدينا الأعزاء في مقدمة الشوط، علي بن محمد بن مسفر الجربوعي من يقدم تحدياته مع وقاد في مقدمة الشوط. النقلة مع ثاني المراكز وتابع الاسم القادم، هذا هو عتيم على المركز الثاني في تحدياته الجميلة، وشاهين لأسعد بن سليمان بن حمد القعنوني من ينطلق على المركز الثاني قادم من السلطنة وبالتحديد من ميدان الشويعي المركز الثالث. وتابع الاسم القادم، شوف الوصول من عتيم لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين من يقدم لنا تحدياته مع عتيم على المركز الثالث. المركز الرابع الاسم القادم في هذه اللحظة، وصول وتحرك جميل من قبل اندفاعة اللبيب لحمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور من ياتي بتحدياته مع رابع المراكز. وفي المركز الخامس الاسم القادم مبلش يصل في هذه اللحظات يا بن خزينة، يتقدم مشاهدينا الاعزاء على المركز الخامس في منافسات وتحديات هذا الشوط. ما شاء الله تابع هذا الاداء الجميل مع اشواط الحقائق في صباح هذا اليوم برحلة ال4 كيلومترات في اغلى المهرجانات، مهرجان المؤسس. نتابع مع حضراتكم هذا الشوط في اثارة ولا اروع على ارضية الميدان. نعود مباشرة الى المقدمة مع لبيب على مقدمة الشوط في المركز الاول وفي الصدارة من ياتي بالانطلاق الكبير حتى اللحظات حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور من يقدم لنا شعاره وتحدياته مع لبيب على المركز الاول. المركز الثاني شاهين لأسعد بن سليمان بن حمد القعنوني على المركز الثاني في هذا الاندفاع الجميل، قادم ايضا من السلطنة بتحدياته. المركز الثالث الاسم الواصل نتابع في هذا التحرك الجميل وقاد لعلي بن محمد بن مسفر الجربوعي. وصل في هذه اللحظات اسم جديد، الله القادم. تابع الاسم الواصل، هذا هو الشبابي لفهد بن سعيد بن محمد آل بوسعيد الخيارين، قادم مع الشبابي في هذه اللحظات مع ثالث المراكز. المركز الرابع تدخل جديد في هذه اللحظات من أبلج يصل لحمد بن محمد بن علي الشراب. وفي المركز الخامس وتابع التواجد ايضا والانطلاق من الحصان محمد بن صالح بن محمد آل نابت هذه النتيجة، لكن عودة الى مقدمة الشوط الى تحديات لبيب على الصدارة وعلى البداية. لا زال نجما حتى اللحظات حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور، ولكن المركز الثاني التواجد والانطلاق من شاهين لأسعد بن سليمان بن حمد بن سعيد القعنوني على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز التحديات الواضحة ايضا من أبلج على المركز الثالث حمد بن محمد بن علي الشراب. الله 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 الله، لكن لبيب اعلن المغادرة وودع الاسماء، انطلق مع الناموس مع التحديات الاخيرة مع الامتار الذهبية. هذا هو لبيب في مقدمة الشوط. حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور غادر الاسماء، انطلق مع هذا الفارق الذهبي يرقص هنا على ارضية الميدان في تحديات ولا اجمل مع مركز الصدارة. سلام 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 لبيب، سلام سلام لحمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. اسعد الله صباحك مع هذا التألق الصباحي في تحديات لبيب في هذا الشوط. تهانينا والناموس المركز الثاني من وصل مع ثاني المراكز مثير لاحمد بن جابر بن بخيت بن ثوين الجربوعي المركز الثالث. كان الوصول من نواف لحمد بن محمد بن علي بن محمد الجرح بالمركز الرابع. المركز الرابع أبلج لحمد بن محمد بن علي الشراب المركز الخامس. كان الوصول مشاهدينا الأعزاء من شاهين لأسعد بن سليمان بن حمد القعنوني. هذه النتيجة، ولكن نعود إلى التوقيت الزمني مع تحديات ومسار لبيب الذي حقق الناموس والانتصار في انطلاق ولا أجمل مع اللحظات الأخيرة. قاطع ال4 كيلومتر في 6 دقائق 3 ثواني 9 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لحمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور على فوز لبيب بالمركز الأول. المركز الثاني من وصل في ثاني المراكز مشاهدينا الأعزاء
كان الوصول والتحدي من مثير، ننتظر لحظة وصوله إلى خط النهاية. التوقيت هو 6 دقائق 8 ثواني 77 جزء من الثاني. تهانينا لأحمد بن جابر بن بخيت مثوين الجربوعي على فوز مثير بالمركز الثاني وثالث المراكز. كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من نواف، توقيته 6 دقائق 9 ثواني 61 جزء من الثانية. تهانينا لحمد بن محمد بن علي بن محمد الجرحب. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام من هنا من أرضية ميدان التحدي لسباقات اللجنة العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الذي يحتضنه ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات اللجنة العربية الأصيلة. وفي أول أيامه ينطلق مشاهدينا الكرام شوطنا السابع الخاص بالحقائق الابكار، وجائزة هذا الشوط عبارة عن جائزة عينية سيارة جيمسي بيكاب سيرة مشاهدينا الكرام، مقدمة للفائز بالمركز الأول. نسير مع هذا الشوط، نسير مع هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة في هذا الانطلاق المميز والجميل، مباشرة مع صدارة هذا الشوط والمركز الأول. والبداية من تأتينا هناك مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط تغريد محمد بن خالد بن عبد الله العطية، وتغريره هناك مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. شعاره أيضا العطية من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة والرائعة مع المركز الأول، بينما يتابع المركز الثاني الفائزة علي بن محمد بن علي آل فهيد المري مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من ارتياد سالم بن محمد بن سالم، هنا أيضا من يقدم لنا شعاره وتحدياته الجميلة أيضا بالنابت مع تحديات المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم مشاهدينا الكرام مع المركز الثالث والرابع في هذا المسار المميز والجميل اللي قادمه مع المركز الرابع. تتقدم هنا أفراح سالم بن علي بن تخيل المري، والمركز الخامس وصول وتقدم مشاهدينا الكرام من اللي واصل في هذا المسار المميز والجميل. تابع الوصول والتقدم مع المركز الخامس وصول في هذا المسار المميز. ثعوى تصل فرج بن حمد بن فرج المعيان المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد شعاره مع المركز الخامس. نعود مع المركز الأول، نعود مع صدارة هذا الشوط والبداية والمركز الأول. الله يا الصدارة هناك مع المركز الأول مع البداية من تتقدم الفائزة علي بن محمد بن علي آل فهيد المري مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما يتابع المركز الثاني شعار بن تخيل من يتقدم من خلال تواجد أفراح سالم بن علي بن تخيل المري. والمركز الثالث من تتقدم في هذا المسار المميز والجميل ارتياد سالم بن محمد بن سالم النابت المري مع المركز الثالث. والمركز الرابع وصول وقدوم في هذا المسار المميز والجميل اللي حاضره مع المركز الرابع في هذا المسار تغرير محمد بن خالد العطية من يقدم لنا شعار المشاغب مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول أيضا وقدوم في هذا المسار المميز والجميل من شعار هجن السيلية تصل في هذا المسار الرائع والجميل هنا من خلال تواجد سنة هجن السيلية من تتقدم مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء، ولكن عودة مع البداية، نعود مع المركز الأول. السيارة في الانتظار، الله يا سلام، البداية والمركز الأول حوار ثنائي ما بين شعار بن تخيل وما بين أيضا شعار علي بن محمد بن علي آل فهيد المري مع البداية مع المركز الأول، بينما يتابع المركز الثالث سنة تتقدم بشعار هجن السيرية مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم في هذا المسار، وصلت براقة علي بن أخجين بن عايض بن فرج العذبي من يصل بتحدياته الجميلة والرائعة مع المركز الرابع، بينما يتابع المركز الخامس وصول وتقدم من ثعوى فرج بن حمد بن فرج المعيان المري، لكن عودة مع شعار بن تخيل مع المركز الأول، ولكن تتقدم من أيضا ميمنة الميدان هناك الفائزة علي بن محمد بن علي آل فهيد المري. أجواء الكيلومتر الأخير،
السائل الخطير يا راعي الفائزة. هناك مع البداية يقدم لنا الفائزة بتحدياتها الجميلة والرائعة مع المركز الأول، تبحث عن السيارة في هذا الصباح ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس. مع البداية الفائزة، ولكن بنتخيل مع المركز الثاني يقدم لنا أفراح سالم بن علي، بنتخيل المري بينما هجن السيلية تقدم لنا سنة، وأيضا وصول وتقدم من مطرة حمد بن صالح بن حمد بن محمد. بوصلعة يصل بتحدياته المميزة والجميلة، ولكن الفائزة مع البداية تقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل مع 500 متر النهائية. الله يا الفائزة، طارت مع المركز الأول، طارت مع الصدارة، تقدم لنا هذا العرض الرائع والجميل، ولكن هجن السيلية تقدم لنا أيضا هذا الأداء المميز. ولكن الفائزة طارت بالسيارة، طارت بناموس هذا الشوط، تقدم لنا هذا العرض المميز والجميل من خلال تواجد هذا الشعار مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. سلام وتحية واحترام لهذا الشعار ومالك هذا الشعار. مع الفائزة تختطف ناموس هذا الشوط، تخطف السيارة والعصا في الابطان. سلام وتحية واحترام لمالك هذا الشعار. تهانينا والناموس نزفها من الأعماق لمالك الفائزة علي بن محمد بن علي آل فايدة المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام. المركز الثاني كان الوصول من الجازي فيصل بن شفيع بن سعيد بن شفيع آل فايدة. المركز الثالث كان الوصول والقدوم من سنة لهجن السيلية. المركز الرابع وصلت مطرا لحمد بن صالح بن حمد بن محمد ابو صالح. المركز الخامس وصلت دارين بشعار راشد بن حمد بن جار الله المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت الفائزة بحضور الكبار في هذا المسار المميز. تهانينا والناموس لمالك الفائزة على هذا الفوز وهذا الانتصار واختطاف ناموس هذا الشوط والسيارة. 5 دقائق 58 ثانية 48 جزء من الثاني. تهانينا والناموس علي بن محمد بن علي آل فايدة المري. بينما المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل مع ثاني التحديات، الوصول مع ثاني التحديات من خلال تواجد الجازي وتوقيت الزمن 6 دقائق ثانيتين 57 جزء من الثاني. تهانينا والناموس فيصل بن شفيع بن سعيد بن شفيع آل فايدة. المركز الثالث حضرت سنة وتوقيت الزمن 6 دقائق ثانيتين 99 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن السيلية. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الثامن للحقائق القعدان الانتاج. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، على بركة الله وتوفيقه تنطلق الأسماء وتنطلق الشعارات بحثا عن الناموس والانتصار. تقدم مباشرة مع المركز الأول البداية والصدارة، من يتقدم وينطلق على أول الأسماء، من يندفع مع المركز الأول. أول الأسماء ينطلق مياس جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، يقدم لنا مياس مع المركز الأول. ثاني الأسماء وثاني التحديات يصل مقدام راشد بن حمد بن جابر المري، من يقدم لنا مقدام على ثاني التحديات. المركز الثالث يصل في هذه اللحظات الواصل جابر بن سالم بن جابر الجربوعي المري، يقدم لنا الواصل في هذه اللحظات على ثالث التحديات. المركز الرابع، رابع الأسماء ورابع التحديات، ينطلق ويتقدم عبرود خالد بن حمد بن علي بن محمد الشراب، يقدم لنا عبرود في هذه اللحظات مع رابع المراكز. المركز الخامس، خامس المراكز يصل في هذه اللحظات، ينطلق مع المركز الخامس، يتقدم فجاج مسلم بن طالب بن مسلم بن عقيل، يتقدم مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. من يتقدم وينطلق على أول الأسماء الواصل جابر بن سالم بن جابر المري، يقدم لنا الواصل على أول الأسماء على أول التحديات. المركز الثاني وصل في هذه اللحظات مياس جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، يتقدم مع المركز الثاني، يقدم لنا مياس على ثاني
الأسماء. المركز الثالث يصل في هذه اللحظات مقدام راشد بن حمد بن جابر الغياثين المري، يتقدم مع المركز الثالث، ينطلق مع ثالث الأسماء. المركز الرابع وصل تلاب، يتقدم تلاب. عنتر بن محمد بن كردي المنخس المري يقدم لنا تلاب على رابع الأسماء. المركز الخامس الحذر يا الحذر، احذر يا مالك الحذر. محمد بن بخيت بن ثويني الجربوعي المري يقدم لنا الحذر على خامس الأسماء. أعود مع المركز الأول، أعود مع الواصل. انطلق الواصل مع المركز الأول. جابر بن سالم بن جابر الجربوعي المري يقدم لنا الواصل. يتقدم شعار بن جبران، يتقدم بن جبران على أول الأسماء. المركز الثاني وصل مياس جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، يقدم لنا مياس في هذه اللحظات. المركز الثالث يصل مقدام راشد بن حمد بن جابر المري، يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثالث. المركز الرابع وصل تلاب عنتر بن محمد بن كردي آل منخس المري، يقدم لنا تلاب في هذه اللحظات. يتقدم تلاب من المركز الرابع إلى المركز الثالث إلى المركز الثاني، وفي طريقه إلى المركز الأول، ولكن وصل مسمار خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري، يقدم لنا مسمار، غير مسمار، انطلق مع المركز الثاني، ولكن بن جبران ما من همان يتقدم مع المركز الأول. ينطلق مع الواصل، واصل يا الواصل على هذا المنوال. ينطلق الواصل جابر بن سالم بن جابر الجربوعي المري، يتقدم مع المركز الأول. وصلت الأسماء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير. مسمار مع المركز الثاني، مسمار على ثاني الأسماء خالد بن سالم بن فهد الهاجري، وأيضا يتقدم فجاج. يصل فجاج مسلم بن طالب بن مسلم بن عقيل، يقدم لنا فجاج. وأيضا يصل شعار بن شعيل واصل في هذه اللحظات مع فجاج. حمد بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شعيل، فجاج يا فجاج، يتقدم فجاج. الله يا فجاج. وصل في هذه اللحظات، وصل متهال حمد بن محمد بن علي الشراب، يقدم لنا متهال. الله اللحظات الأخيرة، مسمار فجاج متهال، ولكن مسمار مع المركز الأول خالد بن سالم بن فهد الهاجري، ولكن متهال الشراب فجاج من عقيل واصل مع المركز الثالث، ولكن مسمار مع المركز الأول، مسمار مع الناموس، مسمار مع الانتصار. سلام يا مسمار، سلام يا خالد يا بن سالم يا بن فهد الهاجري على هذا الفوز، على هذا الانتصار. تهانينا والناموس لك على هذا الناموس المميز في هذا الشوط المميز. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصل متهال حمد بن محمد بن علي الشراب المركز الثالث. فجاج مسلم بن طالب بن مسلم بن عقيل المركز الرابع. فجاج حمد بن سالم بن عبد الله بن شعيل المركز الخامس. سلاب عبد الهادي بن محمد بن علي المري. تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا الكرام لمالك مسمار خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري على انتزاع شوط القعدان الحقائق للإنتاج. تهانينا والناموس لك على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 6 دقائق 6 ثواني 69 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصل متهال حمد بن محمد بن علي الشراب. التوقيت الزمني 6 دقائق 9 ثواني 42 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. فجاج مسلم بن طالب بن مسلم بن عقيل 6 دقائق 10 ثواني 80 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان مع هذه الانطلاقات الصباحية الخاصة بأشواط الإنتاج والمنتجين في منافسات الحقائق في أول أيام هذا المهرجان، مهرجان المؤسس. تنطلق منافسات وشعارات أبناء القبائل الحاضرة هنا على أرضية ميدان الشحانية. على بركة الله مشاهدينا الكرام شوط خاص بالإبكار، نتابع هذه الانطلاقة، نتابع هذه الأسماء المتواجدة والشعارات المندفعة معنا في هذه التحديات الصباحية. أبدأ بالبداية أتابع أول المراكز بروج، تنطلق مع البداية والصدارة طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل من يتقدم مع البداية والصدارة، بينما أتابع من الجانب الآخر شديدة ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري يتقدم، بينما تتقدم في هذه اللحظات وصول من مطرة صالح بن حمد بن محمد بو صلعة يتقدم مع مطرة. من الجانب الآخر أتابع الشعارات المتواجدة والمنطلقة مشاهدين الكرام من تصل مع رابع المراكز في هذه اللحظات. أتابع مشاهدينا الكرام وصول وانطلاق من هذه الشعارات المميزة والمتواجدة في هذا الشوط. هناك وصول من وصايا محمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري يتقدم، ولكن هناك ايضا وصول من الجازي محمد بن خالد بن عبد الله آل نشيرة يتقدم مع هذه اللحظات. هذه الاسماء الخمس الاولى المنطلقه في هذا الشوط وفي هذا التحدي، ولكن اعود مع شعار طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل يتقدم مع بروج على البدايه والصداره، ولكن هناك مغثة بن سويري، هناك القادمة من الجانب الآخر سعيد بن محمد بن علي المري يتقدم مع مغثة. الله الأسماء، وهنا مطرة قادمة مع هذه اللحظات صالح بن حمد بن محمد بن صلعة. وتابع هناك التقدم من الجازي حمد بن خالد بن عبد الله نشيرة يتقدم مشاهدينا الكرام. ووصول وصلت العجلة علي بن خجيب بن عايض بن فرج العذبة يتقدم شعار عروق. الله الأسماء القادمة، وصول من شديدة قادمة مع خامس المراكز ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري يتقدم مع شديدة مع خامس المراكز. الله التحديات، الانطلاقات القوية في منافسات الحقائق، ولكن أعود هناك مع البداية والصدارة. الله يا بروج تقود المسيرة، تنطلق بالبداية طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل يتقدم مع بروج بن خجيم قادم حاضر ايضا مع ثاني المراكز يقدم العجلة. بينما أتابع هناك وصول في هذه اللحظات وصلت غلا فيصل بن شفيع بن سعيد بن شفيع آل فيدة، وصلت غلا القادمة مع هذه اللحظات. وهنا وصول من مطرة الله هجر السيلية أيضا قادمة في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام مع ود هجر السيلية. الله الأسماء، الله الشعارات القادمة، ولكن أعود هناك مع البداية بروج الصدارة، بروج الانطلاق والتحدي الأول مع بروج طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل هنا مع البداية والصدارة. 1200 ما تبقى عن خط النهاية، ما تبقى عن ناموس هذا الشوط. ود هنا تغير على الصدارة، ود لهجر السيلية وبروج مع بن عقيل، وهناك ابو صلعة قادم مع مطرة وانطلاق في هذه اللحظات. وصلت مضيح ايضا هنا القادمة مع هذا الانطلاق. الله الاسماء،
الله يا شعارات حمد بن بجاد بن عبد الله بن خليفه الهاجري قادم شعاره. وهناك ايضا الله يا بن جليميد قادم يقدم شديده ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. ولكن اعود مع ود مع الصداره مع البدايه والانطلاق الاول. ولكن الله شديده قادمه شديده. وهنا مطره الله اللحظات. وهناك اتابع وصلت الشاهينيه عامر بن عبد الله بن حمد الحسن الفيده قادم مع هذا الانطلاق. شوف القادم وصلت مغثه سعيد بن محمد بن علي بن سويري. ولكن اعود ود مع الصداره. غير بن جليميد غير مع الصداره شديده على الصداره. انطلقت شديده بناموس هذا الشوط. الله ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. وهنا ود مغثه بن سويري قادم مع اللحظات الاخيره. ولكن بن جليميد شديده مغثه اللحظات الاخيره. الله مغثه قادمه ولكن شديده اللحظات الاخيره. خط النهايه الله شديده ومغثه وشديده اللحظات الحاسمه. الناموس وين مع مغثه وشديده ومغثه اللحظات الاخيره. ولكن مغثه تهانينا والناموس لسعيد بن محمد بن علي بن سويري المري على فوز مغثه بالمركز الاول. ثاني المراكز وصلت شديده لناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. ثالث المراكز وصلت مشاهدينا الكرام ود لهجن السيليه. رابع المراكز كان الوصول من رفح لعلي بن زيد بن علي الشراب. وخامس المراكز وصلت مطرة صالح بن حمد بن محمد بن صلع. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول مغثة 6 دقائق 10 ثواني 52 جزء من الثانية لسعيد بن محمد بن علي بن سويري المري على فوز مغثة بالمركز الأول. ثاني المراكز شديدة وصلت ب6 دقائق 10 ثواني 62 جزء من الثانية لناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. وثالث المراكز وصلت ود لهجن السيلية ب6 دقائق 12 ثانية 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط العاشر والمخصص للإبكار. نتابع وإياكم في هذه اللحظات آخر أشواط الإنتاج ونتابع في هذه اللحظات الاندفاع مع هذه الانطلاقة. وهناك الأسماء المشاركة والمقدمة والصدارة مع المركز الأول. ومع هناك الغزالية لمحمد بن صالح بن محمد بن مانعة المري على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط. في هذه اللحظات نتابع الغزالية اللي في مقدمة الشوط بينما النقلة على المركز الثاني. نتابع هناك مغازي على المركز الثاني اللي هي ايضا مغازي لناصر بن علي بن محمد الجربوعي المري. بينما المركز الثالث في هذه اللحظات ومن تصن لبوه لراشد بن علي بن شفيع الفهيده المري على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات هناك المركز الرابع ومن تصن على رابع المراكز اللي هي بيضة على المركز الرابع. نتابعها في هذه اللحظات وتصن ايضا لمحمد بن فهيد بن ناصر الزبدان المري. السلام يا هذا الشوط. بينما النقلة على المركز الخامس ومن تصن هناك في خامس المراكز وتصن منصورة لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. الخمس المراكز الأولى المنطلقة. ونعود إلى المقدمة وإلى الصدارة. الغزالية يا سلام يا الغزالية على مقدمة هذا الشوط. منطلقة ومندفع الغزالية مع محمد بن صالح بن محمد بن مانعة المري على المركز الأول وعلى المقدمة. بينما المركز الثاني تصل هناك بيضة على المركز الثاني اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات تصل هناك لمحمد بن ناصر الزبدان المري على المركز الثاني في هذه اللحظات.
بانطلاقتها. نتابع هناك هذا التحدي وأيضا الاندفاع مع المركز الثالث، ومن تصنع المركز الثالث اللي هي لبوة لراشد بن علي بن سعيد بن شفيع الفهيدة المري، بينما المركز الرابع مغازي لناصر بن علي بن محمد الجربوعي على المركز الرابع. المركز الخامس بدأت تتزلل، يا سلام، الملتقى للشراب قادمة في هذه اللحظات، ولكن نرى هنا في هذه اللحظات الوصول من ملتقى لحمد بن محمد بن علي الشراب المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، هناك سميسمة قادمة أيضا لعلي بن خجيم بن عايض العذبي، وأيضا وصول آخر من شعار بن شعيل، يا سلام. ولكن بنعود إلى المقدمة، بنعود إلى اللي تسللت بدورها، اللي غيرت هذه اللحظات. نتابع بيضة لمحمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري، غيرت هذه اللحظات على المقدمة، يا سلام، مع 1500 متر الأخيرة. بينما المركز الثاني الغزالية لمحمد بن صالح بن محمد بن مانعة المري، والمركز الثالث وصلت ملتقى لحمد بن محمد بن علي الشراب المري. المركز الرابع نتابع هناك الوصول من سميسمة لعلي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي، بينما أرى شعار بن عمارة بدأ يتسلل بدوره مع بلسم عبد المحسن بن طالب بن عمارة المري، يغير من خامس المراكز إلى المركز الرابع إلى المركز الثالث. الله، يا سلام، يا التحدي. ولكن بنعود إلى بيضة على المركز الأول، يا سلام يا بيضة اللي على المقدمة، ومربط عريق عند أيضا هنا عند اللي على المقدمة مع محمد بن ناصر بن فهيد عند بن زبدان. يا سلام يا سلام مع هذا الأداء والكيلو المتر الأخير، الكيلو المتر الخطير. يا مضمرين، يا متابعين، يا مشاهدين، هناك اسم قادم بدأت تتسلل بدورها، آخر اسم في هذا الكشف، وهي أيضا الفائزة لعبد الله بن جار الله البخيت. الله يا أبو جار الله، ركز يا أبو جار الله، يا سلام. هنا في هذه اللحظات بينما أرى ملتقى قادمة في هذا الأداء، ملتقى مع حمد بن محمد الشراب المركز الخامس. نتابع في هذه اللحظات الباسلة عبد الله بن راشد بن زيد البحيح المري، ولكن الله، المقدمة مع بيضة لمحمد بن ناصر بن فهيد الزبدان على المركز الأول، على المقدمة، على التحدي. والباسلة قادمة، وهناك سميسمة، يا سلام يا سلام يا سلام، علي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي، ولكن الباسلة، الله يا الباسلة قادمة عبد الله بن راشد بن زيد البحيح المري، ولكن المقدمة هناك. نتابع سميسمة، الله يا هذا الشعار العريق، نار على علم يا علي بن خجيم، نار على علم. الله يا سلام، من لديه نقطة صباحية في صباح هذا اليوم. نشاهد هذا الانطلاق مع اندفاع سميسمة علي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي. تهانينا للوالد خجيم أيضا على هذا الناموس، سلام والتحية والاحترام مع سميسمة لعلي بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي. تهانينا والناموس. المركز الثاني الباسلة عبد الله بن راشد بن زيد البحيح. المركز الثالث الفائزة لعبد الله بن جار الله بن علي النابت. المركز الرابع بلسم لعبد المحسن بن طالب بن عمارة. المركز الخامس وصلت بيضة لمحمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا تحدي هذا الشوط وساعة أيضا وصول أيضا اللي هي سميسمة من سجلت هذا الناموس الغالي. شكرا يا مخرجنا العزيز على هذه اللقطات الجميلة. نتابع وإياكم ساعة وصولها إلى خط النهاية، إلى الفوز المستحق مع أيضا علي بن خجيم، هذا الشاب اللي تألق أيضا في عالم التضمير وأنجز هذا الأداء أيضا والتميز. والتوقيت 6 دقائق 8 ثواني 48 جزء من الثانية. تهانينا لمالك سميسمة علي بن خجيم بن فرج العذبي، تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني وصلت الباسلة وتوقيتها الزمني 6 دقائق 8 ثواني 88 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن راشد بن زيد البحيح المري. المركز الثالث وصلت الفائزة، توقيتها الزمني 6 دقائق 9 ثواني 68 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن جار الله النابت المري. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. انطلاقة شوطنا القادم وهو الشوط 11.
وهذه أول الأشواط المفتوحة. نتابع وإياكم هذا الشوط وانطلاقة هذا الشوط مع هذه الأسماء المنطلقة. نتابع وإياكم يا مشاهدين، نتابع هذا الاندفاع مع هذا السن، سن الحقائق وأول الأيام. هنا هذا الشوط من الأشواط العامة، أيضا هذا الشوط بعد أشواط الإنتاج وهو يعتبر الشوط الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات وهذا الانطلاق والاندفاع مع المراكز الأولى المتقدمة. نتابع هنا المقدمة والصدارة مع المركز الأول في هذه اللحظات. نتابع هناك من تقود المسار، من تقود المسار بهذا الشعار في مقدمة هذا الشوط اللي هي الظبي لبراك بن فهيد بن علي الزبدان على المركز الأول على المقدمة. نتابع في هذه اللحظات، بينما المركز الثاني والوصول من صفطان لصالح بن طالب بن مسلم بن عقيل النابت هنا في هذه اللحظات، بينما المركز الثالث من بدأ يتجاوز من الجانب الأيمن. نتابع في هذه اللحظات اللي هو ايضا هنا اللي هي الفاتنه لمحمد بن طالب محمد بن عقيل النابت مع المركز الثالث، وغيرت على مقدمه الشوط هذه اللحظات مع الفاتنه. بينما المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات نور لحسن بن محمد بن راشد الصعاق على المركز الرابع. المركز الخامس من تصلنا في هذه اللحظات في ايضا ختام ندائنا الاول اللي هي الكدرية لناصر بن شبيب بن محمد الرمزاني النعيمي. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المتقدمة. الله يا هذا الشوط واندفاعة هذا الشوط. نتابع هذه الأسماء المنطلقة المندفعة ونعود إلى الفاتنة مع محمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. يا سلام يا سلام في مقدمة هذا الشوط. في المقدمة نتابع الفاتنة، بينما المركز الثاني نتابع في هذه اللحظات الظبي مع هذا الشكل الجميل ما شاء الله تبارك الله، مع انطلاقتها لبراك بن فهيد بن علي الزبدان المري مع المركز الثاني. يا سلام، وركز يا سالم يا ابن محمد، ركز ايضا مع الفاتنه اللي في مقدمه الشوط. ولكن بنتابع المركز الثالث ومن تصلنا هناك اللي هي صفطان لصالح بن طالب بن مسلم بن عقيل النابت، وايضا وصول وقدوم من المركز الرابع اللي وصلت له نور لحسن بن محمد بن راشد الصعاق على المركز الرابع، وغيرت على المركز الثالث. المركز الخامس اللي وصلت اللي هي الكدريه ناصر بن شبيب بن محمد الرمزاني النعيمي ايضا قادم مع المركز الخامس. نعود الى الثنائيه الجميله في مقدمه الشوط والفاتنه على المقدمه. يا سلام يا سلام، هنا ايضا الفاتنه على المركز الاول على الصداره، ولكن شاهد القدوم مع الظبي والشوط الاول بيسجل باسم من؟ يا سلام يا الظبي، بدأت تتجاوز هذه اللحظات بانطلاقتها باندفاعاتها. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله على ادائها وتميزها وانطلاقتها وشكلها. ما شاء الله تبارك الله على هذا الاداء والتميز مع الظبي اللي في مقدمة الشوط. بينما المركز الثاني نتابع الفاتنة محمد بن طالب محمد بن عقيل النابت على المركز الثاني. المركز الثالث الكدرية ناصر بن شبيب محمد الرمزاني النعيمي. المركز الرابع نور لحسن بن محمد بن راشد الصعاق. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات الوصول من همس عبد الله بن محمد بن سعيد بن لجبع الخيارين قادم في هذه اللحظات. ولكن الله يا الظبي يا سلام يا الظبي، يا سلام يا الظبي على المركز الاول. يا سلام مع هذا الاداء وبوابة الكيلو المتر الاخير. الله يا الظبي، ظبي الفلا رمز العطاء في المقدمة، عصاها في بطانها. يا سلام مع هذا الأداء والتميز في المركز الأول مع هذا الانطلاق. بينما المركز الثاني الفاتنة مع محمد بن طالب بن عقيل النابت. الوصول من الأسماء هنا قدوم أيضا من بن لجبع مع همس عبد الله بن محمد بن سعيد بن لجبع الخيارين. المركز الثالث هناك شعار بن عقيل صفطان صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل. المركز الرابع والمركز الخامس وصول من نوضة محمد بن راشد بن زيد النديلة. ايضا وصول اخر مع الهاربة صالح بن سعيد بن راشد بن الاسود المري. ولكن الله
يا سلام يا سلام يا سلام يا الظبي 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 همس الظبي. ولكن شوفوا القادمة الهاربة مع بالاسود. يلا يا بالاسود، يلا يا بالاسود، يلا يا بالاجبع، يلا ايضا هناك يا بن براك. الله يا الظبي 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 على المقدمة، على الصدارة الظبي، والامتار هناك مع الظبي اللي بالمركز الاول. هنا لبراك بفهيد بن علي الزبدان. يلا يا فهيد يا بن علي يا سلام. ولكن شوفوا القادمة الهاربة الظبي الهاربة، الامتار الاخيرة، الامتار الخطيرة. يا سلام يا الهاربة، غيرت الهاربة وايضا ناموس مستحق لبالاسود. سلام يا بالاسود، سلام يا راعي الهاربة صالح بن سعيد بن راشد بالاسود المري. تهانينا على ناموس الهاربة في هذا الشوط. المركز الثاني همس لعبد الله بن محمد بن سعيد بن الاجبع الخياري. المركز الثالث الظبي بالراكب بفهيد بن علي الزبدان. المركز الرابع صفطان صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل. المركز الخامس وصلتنا هنا مصيحة عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. هذه النتيجة، ونتابع وإياكم في هذا الشوط وانطلاقة هذا الشوط مع اندفاعته النهائية وفوز أيضا الهاربة اللي أيضا سجلت أيضا ناموس غالي لبالاسود. سلام يا بالاسود، سلام والتحية والاحترام مع هذا الشوط الأول أيضا بعد أشواط الإنتاج. نتابع في هذه اللحظات التوقيت الزمني 6 دقائق 13 ثانية 73 جزء من الثانية. تهانينا لمالك الهاربة صالح بن سعيد بن راشد بن الاسود المري. بينما وصلت على المركز الثاني الظبي وليست همس. الظبي توقيتها 6 دقائق 14 ثانية 13 جزء من الثانية. تهانينا ايضا لمالك الظبي براك بن فهيد بن علي بن براك ايضا على هذا الناموس. بينما وصلت على المركز الثالث اللي هي همس ايضا توقيتها الزمني 6 دقائق 14 ثانيه 21 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك همس ايضا لعبد الله بن محمد بن سعيد بن الاجباع الخياري. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، انطلاقة شوطنا الثاني عشر وهو الشوط الأول الخاص بالقعدان ضمن الأشواط المفتوحة. على بركة الله مشاهدينا الكرام نتابع هذه الانطلاقة وهذه الأسماء المتواجدة في هذا الشوط. شوط خاص بالقعدان الحقائق والمسافة هي 4 كيلو مترات. نبدأ بالبداية، نتابع الراقي هنا على الصدارة حمد بن علي بن محمد آل فهيد المري يتقدم مع الراقي على البداية والصدارة. بينما أتابع ثاني الأسماء هنا عز الجيش حمد بن خالد بن عبد الله آل نشيره المري يتقدم مع ثاني المراكز. بينما أتابع الأسماء هناك تتقدم تنطلق في منافسات هذا الصباح في مهرجان المؤسس. نتابع هذا الحضور المميز مشاهدينا الكرام. هناك معراض القادم مع ثالث المراكز عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري يتقدم مع هذه اللحظات. بينما وصول وانطلاق من مرحب محمد بن سلطان بسويدان المالكي القادم مع انطلاقة رابع المراكز مرحب. بينما خامس الأسماء أتابع الشعارات المتواجدة والمنطلقة مشاهدينا الكرام. هناك هياض جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يتقدم مع خامس المراكز. هذه الأسماء الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط. ولكن أعود
نعود مع الراقي على البداية بهذا الأداء الراقي. ينطلق مشاهدينا الكرام على الصدارة شعار حمد بن علي بن محمد الفهيدة المري مع البداية والصدارة في هذا الانطلاق المميز، بينما أتابع هنا معراض يتقدم مع ثاني المراكز عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري يتقدم مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول من عز الجيش حمد بن خالد بن عبد الله المشيرة يتقدم مع هذه اللحظات، بينما من الجانب الآخر وصول من مرحب محمد بن سلطان بن سويدان المالكي. في هذه اللحظات وصل السريع حمد بن عايض بن محمد آل حنزاب ينضم في هذا الانطلاق المميز مع انطلاقة السريع مع خامس المراكز، ولكن العودة هناك مع البداية مع الانفراد على الصدارة الراقي بأدائه بانطلاقه الممتاز يقود هذه الأسماء. ينطلق الراقي على البداية والصدارة حمد بن علي بن محمد آل فهيدة المري مع البداية والانطلاق الأول في هذا الشوط. الله انفراد على الصدارة، انطلاق ممتاز مع الراقي، بينما أتابع ثاني الأسماء وصل معراض عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري يتقدم مع معراض، وهناك وصول من عز الجيش، ولكن شوف القادم شعار الزبداني هنا يتقدم مع نواف محمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري يغير إلى ثاني المراكز. الله نواف قادم مع هذه اللحظات، بينما أتابع وصول في هذه اللحظات وصل مشاهدينا الكرام ملبي عبد الله بن علي بن محمد بن راشد الجوز القادم مع هذا الانطلاق الممتاز، وهناك ريان علي بن عبد الله بن محمد بن يحيى بن شفيع مع خامس المراكز. ولكن أعود مع البداية الراقي ولكن نواف يغير على الصدارة، ينطلق شعار الزبداني مع البداية والصدارة. نواف الله مع الانطلاق الممتاز، نواف لمحمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري يتقدم مع البداية، ينطلق مع الصدارة. نواف يذهب بناموس هذا الشوط، ولكن هناك عز الجيش قادم حمد بن خالد بن عبد الله المشيرة المري مع ثاني المراكز، ولكن نواف الله يا الزبداني يغادر بناموس هذا الشوط هنا مع نواف محمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري ينطلق مع البداية، ينطلق مع الصدارة هذا الاداء الممتاز هنا مع نواف مع الانتصار، نواف مع الفوز مع هذا الشوط المفتوح الاول الخاص بالقعدان. نواف يظفر بناموس هذا الشوط، تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل الطاير حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. ثالث المراكز كان الوصول من عز الجيش حمد بن خالد بن عبد الله المشير المري. رابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام صوغان ناصر بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري. وخامسا كان الوصول من ملبي عبد الله بن علي بن محمد بن راشد الجوز. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود للتوقيت الزمني ولحظة وصول نواف إلى خط النهاية 6 دقائق 9 ثواني 12 جزء من الثاني. تهانينا وناموس لمحمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل في ثاني المراكز كان الوصول من الطاير، ما جبنا له الطاير الا عند خط النهايه ب6 دقائق 12 ثانيه 67 جزء من الثانيه. نهني حمد بن مبارك بن ضعيف النابت المري. بينما وصل عز الجيش في ثالث المراكز ب6 دقائق 13 ثانيه 49 جزء من الثانيه الثانيه لحمد بن خالد بن عبد الله المشيرة المري. تهانينا والناموس للجميع.
بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الثالث عشر للحقائق الابكار، ومن مسافة 4 كيلومترات انطلقت هذه الشعارات، انطلقت هذه الأسماء، انطلقوا الابكار الحقائق على بركة الله. تقدم مباشرة مع المركز الأول الصدارة والبداية، من تتقدم مع المركز الأول الشيذمان محمد بن صالح بن محمد بن مانعة المري، من يقدم لنا الشيذمان على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت شفاه مع المركز الثاني راشد بن بطي بن محمد الزعبي، من يقدم لنا شفاه على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصلت غزايز مع المركز الثالث، تتقدم بشعار مبارك بن عبد الله بن ثواب القحطاني، يقدم لنا غزايز على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات مع رابع الأسماء، تتقدم في رابع التحديات وعد يا وعد هجن السيلية، يصل في هذه اللحظات مع وعد على رابع الأسماء. المركز الخامس خامس الأسماء الظبي مع المركز الخامس بشعار الكواري، بشعار عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، يقدم لنا الظبي على خامس الأسماء. ولكن شوف التغيير من قبل العانس نايف بن مبخوت بن حمد الفهيدة المري. هكذا كانت النتيجة متابعينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع من غيرت وانطلقت إلى الصدارة، انطلقت العانس نايف بن مبخوت بن حمد آل فهيدة المري، يقدم لنا العانس على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت في هذه اللحظات، وصلت في ثاني الأسماء، تنطلق مع المركز الثاني وتندفع بهذا الاندفاع الكبير غزايز مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني، يقدم لنا غزايز على ثاني الأسماء. شفاه مع المركز الثالث، شفاه يا الزعبي، شفاه يا الشرس، ينطلق الشرس مع شفاه راشد بن بطي بن محمد الزعبي، يتقدم مع ثالث الأسماء، يتدخل مع شفاه على ثالث التحديات. الشيذمان مع المركز الرابع محمد بن صالح بن محمد بن مانعة المري، يقدم لنا الشيذمان. انطلق يا شيذمان، انطلق يا بن مانعة، يتقدم بن مانعة على رابع الأسماء. المركز الخامس وصلت في هذه اللحظات، وصلت بهذا الانطلاق الكبير. انذار يا الخيارين، انذار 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 انذار، تتقدم انذار علي بن غانم بن سعيد الخيارين، يقدم لنا انذار في هذه اللحظات. ولكن أعود مع العانس، أعود مع المركز الأول نايف بن مبخوت بن حمد آل فهيدة المري، يقدم لنا العانس على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت غزايز مبارك بن عبد الله بن ثواب القحطاني، يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث شفاه يا الجنوبي، شفاه يا الشرس، شفاه يا المغامر، تنطلق شفاه على ثالث الأسماء. راشد بن بطي بن محمد الزعبي ينطلق على ثالث الأسماء، يقدم لنا شفاه على ثالث المراكز. المركز الرابع وصلت الدكتورة فيصل بن شفيع بن سعيد بن شفيع آل فهيدة، يقدم لنا الدكتورة وشعار الخيارين، ينطلق في هذه اللحظات مع انذار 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 انذار. وايضا وصلت بلشة وصلت بشعار محمد بن جار الله بن علي آل بريدي، يقدم لنا بلشة. ولكن أعود مع العانس، الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. الله يا العانس، انطلقت مع المركز الأول، انطلقت مع البداية. العانس بشعار نايف بن مبخوت بن حمد آل فهيدة، تنطلق بدون أي أوامر، بدون أي تعليمات، عصا مغروزة في بطانها. ما شاء الله على هذا الأداء، ما شاء الله على هذا الإبداع، ما شاء الله على هذا التميز. ولكن وصلت في ثاني الأسماء.
غزايز بشعار مبارك بن عبد الله بن ثواب القحطاني يقدم لنا غزايز، وايضا انذار الخيارين واصله مع المركز الثالث، ولكن العانس انطلقت مع المركز الاول. الله يا العانس، نايف بن مبخوت بن حمد آل فهيد المري يقدم لنا العانس بهذا العرض المميز بهذا الاداء الكبير، ولكن غزايز القحطاني واصله مع المركز الثاني، واصله على ثاني الاسماء، ولكن العانس مع المركز الاول، غزايز واصله مع المركز الثاني، ولكن العانس اللحظات الاخيره الامتار الاخيره، العانس سلام يا نايف، سلام يا العانس، سلام على هذا الفوز، على هذا الانتصار، تهانينا والناموس لمالك العانس نايف بن مبخوت بن حمد آل فهيد المري المركز الثاني. وصلت غزايز مبارك بن عبد الله بن ثواب القحطاني المركز الثالث. العنود محمد بن سالم بن طالب بن دهمان المركز الرابع. بطشة عبد الله بن محمد بن سعيد بن لجبع الخيارين المركز الخامس. شفاه راشد بن بطي بن محمد الزعبي، تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا الكرام لمالك العانس نايف بن مبخوت بن حمد آل فهيد المري على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 6 دقائق 4 ثواني 79 جزء من الثانية، تهانينا والناموس المركز الثاني. وصلت غزايز مبارك بن عبد الله بن ثواب القحطاني، التوقيت الزمني 6 دقائق 5 ثواني 45 جزء من الثانية، تهانينا والناموس المركز الثالث. العنود محمد بن سالم بن طالب بن دهمان، التوقيت الزمني 6 دقائق 8 ثواني 24 جزء من الثانية، تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى، أرحب بكم أجمل ترحيب بأول أيام هذا المهرجان والكرنفال المميز، المتواجدين مع هذه الشعارات، الحاضرين من أجل التحدي، من أجل النواميس، من أجل الظفر بهذه المنافسات المشرفة مع هذه الأعداد الهائلة التي تشارك في هذا المهرجان الكبير. انطلاقة الشوط الرابع عشر لفئة الحقائق بكار، ينطلق من مسافة 4 كيلومترات حاملا بطياته هذه الأسماء والشعارات المميزة التي دائما تتواجد في هذا العالم الساحر، في هذا العالم المميز الذي يجمع الأشقاء من جميع ميادين دول مجلس التعاون الخليجي. نتابع التحدي ونتابع المنافسة مباشرة مع صدارة هذا الشوط ومع هذه اللقطات الجميلة التي تقدمها لنا قناة الريان الفضائية الناقلة لهذه الأحداث الجميلة. نبدأ مع البداية. أول المراكز تتواجد الشاهينية لسعيد بن علي بن سالم الجربوع المري مع الصدارة، ينفرد في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني العابرة هنا قادمة وحاضرة ومتواجدة بقيادة حمد بن علي بن محمد آل فهيد المري مع المركز الثاني. ينتقل مباشرة مع صاحبة المركز الثالث. تتواجد هنا غزر لعبد الهادي بن جابر بن عبد الهادي المري، يقدم لنا عطاءات غزر التي تنطلق وتحتل المرتبة الثالثة. المرتبة الرابعة وتابع الاسماء والشعارات المتواجدة هنا. تتواجد الكايدة لسعود بن سالم بن محمد بن مبارك النابت، تتسلل بدورها ولكن اسم جديد يتسلل الى المركز الثالث مباشرة. وصلت الجذابة محمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري، يقدم لنا الجذابة الجاذبة للانظار. يتواجد مع الجذابة هنا الزبداني، يقدم لنا عطاءاتها على المرتبة الثالثة. المركز الرابع الاسم القادم والمتواجد هنا. وصلت نهابة لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، قادم وحاضر بكل قوة مع هذا الشعار المميز. بينما المركز الخامس
وتابع القادمة الكايدة لسعود بن سالم بن محمد بن مبارك النابت. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس النجوم المسيطرة والمتواجدة في موقع التحدي والمنافسة في هذا الانطلاق، في هذا التحدي، في هذا الإبداع والإمتاع، في هذا المهرجان الكبير، مع هذه الشعارات المتواجدة والحاضرة والمشاركة في هذا التحدي المميز على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية، درة الميادين. نتابع هذه الأصايل المتواجدة في هذا العالم الساحر والمشاركة في هذا المهرجان الكبير. نعود مع المنافسة، نعود مع البداية ومع الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذه المنافسات المميزة. الصدارة مع الشاهينية سعيد بن علي بن سالم الجربوع المري ما زال غائدا لمواجهة هذا الشوط، يتربع على عرش المقدمة، بينما المركز الثاني الجذابة ومحمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري يتقدم إلى موقع التحدي، إلى موقع المنافسة، إلى موقع المركز الثاني، بينما المركز الثالث وتابع العابرة حمد بن علي بن محمد الفهيد المري، بينما المركز الرابع اسم جديد بدأ يتدخل في دائرة النداء والإذاعة، وتابع ملامح لمحمد بن سلطان بن سويدان المالكي يتواجد على المرتبة الرابعة، المركز الخامس، وتابع شعار منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، ولكن هجن السيلية قادمة وحاضرة بكل قوة بتواجد خلابة هنا غاديا بأول نداء مع الكيلومتر الأخير والخطير. الله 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 الله، وصلت الشعارات الكبيرة في هذا المسار المميز، ولكن نعود مع الجذابة التي انطلقت مباشرة في صدارة هذا الشوط بقيادة محمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري، ينطلق مع الصدارة، ينفرد في مقدمة هذا الشوط. الشاهينية على المركز الثاني سعيد بن علي بن سالم الجربوع المري، وثالثا خلابة هجن السيلية غاديا بكل قوة، ولكن نتابع المركز الرابع متعب لراشد بن علي بن ثلاب بن جليميد الهاجري، وخامسا وتابع هنا ملامح محمد بن سلطان المالكي. ولكن أعود مع البداية، أعود مع الصدارة، أعود مع الجذابة التي بدأت تجلب الأنظار في هذا الأداء المتميز، في هذا التحدي الكبير، وبهذه الانفرادة الجميلة. هنا الجذابة تنفرد في مقدمة هذا الشوط بقيادة محمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان، يقدم هذا الأداء الجميل، يريد النقطة الثانية، يريد الانتصار الثاني في هذا الأداء المميز مع الجذابة الحاضرة والمتواجدة المقدمة لنا هذا العرض الجميل وهذا الاندفاع المميز مع الجذابة. تهانينا وناموس لمحمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري على فوز الجذابة وتحقيقها للإنجاز، وسلام الزبداني سلام. تهاني وناموس لمحمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري على فوز الجذابة المركز الثاني. وصلت ملامح لمحمد بن سلطان بن سويدان المالكي المركز الثالث. المركز الثالث شعار خجيم بن عايض العدبة وشعار محمد بن خالد العطية، مع المركز الثالث عسيلة لعلي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. المركز الرابع الشانية سعيد بن علي بن سالم الجربوع المري. المركز الخامس نوضة لسالم بن محمد بن مبارك الجهويل المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعتم معنا المنافسة، فكانت الجذابة حاضرة متوجة بناموس هذا الشوط 6 دقائق 3 ثواني 91 جزء من الثانية. تهاني وناموس لمحمد بن ناصر بن فهيد آل زبدان المري على فوز الجذابة وتحقيقها للإنجاز والنقطة الثانية برصيد هذا الشعار في هذا الصباح المميز مع هذه المنافسات الجميلة. المركز الثاني وصلت في المركز الثاني ملامح 6 دقائق 10 ثواني 10 أجزاء من الثانية. تهاني وناموس محمد بن سلطان بن سويدان المالكي. المركز الثالث عسيلة 6 دقائق 10 ثواني 22 جزء من الثانية. تهاني وناموس لعلي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية على فوز عسيلة في المركز الثالث. تهاني وناموس لجميع الفائزين.
التواصل مستمر مشاهدينا مستمعينا الافاضل في هذه المنافسات المميزه ضمن فعاليات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه باول ايام هذا المهرجان والكرنفال المميز. نتابع هذه المنافسات الجميله مع هذه الشعارات المميزه التي تشارك باحثه عن الناموس وعن الانتصار. انطلاقه الشوط الخامس عشر لفئه الحقائق بكار، وهنا ال4 كيلومترات هي رحلتنا المتواصله مع هذه الاسماء المتواجده الباحثه عن الناموس وعن الانتصار في هذا المسار المميز. تمنيات لجميع الاخوه بالتوفيق والنجاح والمزيد من التقدم. نتابع البدايه، نتابع المنافسه مع صداره هذا الشوط مع هذه الاسماء الكبيره والمميزه المتواجده في هذا التحدي الكبير والمميز. نتابع اول المراكز تتواجد خود لسالم بن حمد بن صالح ابو شريده العذبه، يتواجد مع خود المنطلقه والمتواجده في المرتبه الاولى، بينما المركز الثاني وصلت هنا شلف لفهد بن سالم بن محمد بن فهد بن دخيل الله، هنا تتواجد شلف على المركز الثاني. المركز الثالث القادمه والمتواجده هنا العبور لحمد بن علي بن محمد الفهيد المري، يشارك بتواجد العبور المتواجده في هذا التحدي الكبير. المركز الرابع القادمه هنا الجذابه صالح بن راشد بن صالح الدعبه، هنا يشارك مع الجذابه على المركز الرابع. المركز الخامس شعارك يا الشرس القادم والحاضر في هذا التحدي احتكار لسعيد بن بطي الزعبي، ولكن من تسللت الى المركز الخامس هنا مجاديف لحمد بن محمد الشراب، يتواجد مندفع مشارك مع مجاديف المتواجده في هذا التحدي. هذه نتيجه للخمس المراكز الاولى. مشاهدينا مستمعين الافاضل، اتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام باول نداء للخمس المراكز الاولى التي تسيطر على دائره النداء والاذاعه. نتابع الاسماء، نتابع هذه المنافسات الجميله مع هذه الشعارات التي تزين ارضيه ميدان الشحانيه في هذه المنافسات الجميله باول ايام هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس مع بدايه الخير والبركه على ارض الجود والكرم هنا في دوله قطر الحبيبه. نتابع هذه المنافسه وهذه التحديات الجميله الذي تجمع الاشقاء من جميع ميادين دول مجلس التعاون الخليجي المشاركين في هذا المهرجان الكبير مع هذه الرياضه الجميله، رياضه الاباء والاجداد. نتابع التحدي، نعود مع البدايه. العبور تعبر الى مقدمه هذا الشوط، تنطلق مع الصداره بقياده حمد بن علي بن محمد الفهيد المري الذي يتواجد مع العبور العابره الى الصداره مباشره، بينما المركز الثاني اتابع القادمه والمتواجده هنا في هذا التحدي الكبير وبهذه المنافسات المميزه. شعار المريخي يتواجد في هذا التحدي وبهذا الانطلاق المميز مع هذه الشعارات الجميله المشاركه في هذه المنافسات المميزه. نتابع الزباره عويضه بن خميس بن عويضه المريخي، تتسلل الزباره الى المركز الثاني. المركز الثالث مجاديف حمد بن محمد الشراب. المركز الرابع وصلت هنا خود القادمه والحاضره في هذا التحدي الكبير بهذه المنافسات المميزه مع تواجد سالم بن حمد بن صالح ابو شريده العذبه. ولكن نتابع هذا التحدي الكبير مع هذه الاسماء المميزه. هنا اسم جديد يتدخل مع غنايم راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري، يتواجد مع غنايم من تبحث عن الغنايم في هذا التحدي الكبير. هذه نتيجه للخمس المراكز الاولى، للخمس الاسماء الكبيره المتواجده في هذا التحدي المنطلقه في مسار هذا الشوط. نعود مع البدايه. غنايم يا غنايم، تتسلل غنايم الى الصداره راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري، ولكن العبور ما زالت صامده، ما زالت متواجده في موقع التحدي. حمد بن علي بن محمد الفهيد المري، ولكن اتابع طموح لمحمد بن طالب بن مسلم بن عقيل، هنا يتواجد مع طموح باول نداء مباشره، وصل الى الصداره، وصل الى موقع التحدي والمنافسه بتواجد. طموح الطامحه لانتزاع ناموس هذا الشوط بشعار محمد بن طالب بن عقيل النابت، ولكن غنايم على المركز الثاني راكان بن حزام. ولكن نتابع العبور المتواجده في هذا التحدي حمد بن علي بن محمد الفهيد المري، ولكن نتابع
المغامر مع احتكار سعيد بن بطي الزعبي، وصل مع احتكار الحاضرة المتواجدة بكل قوة، ولكن طموح بن عقيل ما زالت مع صدارة صامدة في هذا التحدي، ولكن احتكار المغامر سعيد بن بطي الزعبي ومحمد بن طالب بن عقيل النابت في منافسة شيقة من أجل الناموس، من أجل انتصار، ولكن احتكار المغامر يغامر بإنجازاته، بصولاته، بتحدياته، مع هذه الأسماء الجميلة الذي يقدمها لنا المغامر الحاصل المحقق للإنجاز. سلام المغامر، سلام وتحية واحترام لسعيد بن بطي الزعبي على فوز احتكار وتحقيق للإنجاز ثاني والناموس. المركز الثاني وصل الطموح لمحمد بن طالب بن مسلم بن عقيل. المركز الثالث العبور لحمد بن علي بن محمد الفهيدي المري. المركز الرابع غنايم لركان بن حزام بن محمد بن راشد المري. المركز الخامس خود لسالم بن حمد بن صالح بشريده. العذبة هكذا مشاهدينا ومستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحديات هذا الشوط مع هذه الاسماء والشعارات الكبيرة المتواجدة دائما في هذا العالم الساحر وهذا العالم المميز. احتكار تحتكر ناموس هذا الشوط وتحقق الانجاز وتهدي السلامات لسعيد بن بطي الزعبي تهاني وناموس. 6 دقائق 6 ثواني 7 اجزاء من الثانية تهاني وناموس للمغامر على هذا الانجاز المميز سعيد بن بطي الزعبي. المركز الثاني جاء الطموح بتوقيت زمني وغدره من مسافة 4 كيلومترات 6 دقائق 7 ثواني 34 جزء من الثانية تهاني وناموس لمحمد بن طالب بن مسلم بن عقيل على فوز طموح في المركز الثاني. المركز الثالث وصلت العبور 6 دقائق 10 ثواني 85 جزء من الثانية تهاني وناموس لحمد بن علي بن محمد الفهيدي المري على فوز العبور في المركز الثالث تهاني وناموس لجميع الفائزين. التواصل مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة من هنا من ميدان التحدي مع انطلاقة شوطنا السادس عشر ضمن مهرجان المؤسس. نتابع مشاهدي الأعزاء التحديات في هذا الشوط ونتابع المراكز الخمسة الأولى والمركز الأول في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق. على أول المراكز موجة للسيد سالم بن حمد بن صالح بشريدة العذبة المري على أول المراكز، ولكن حصل دخول في هذه اللحظات مشاهدي الأعزاء من قبل شعار بن حلفان يتواجد في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي. نتابع مشاهدي الأعزاء القادمة مشاهدي الأعزاء. هذه شدايد لسعيد بن علي بن سعيد البريص المري يحتل المركز الأول، بينما المركز الثالث من الجانب الآخر نتابع نجلة للسيد راشد بن سالم بن حمد الفهيدة المري، أو هذه مشاهدي الأعزاء وهيلة لعبد الله بن علي بن حمد آل شعيل المري. بينما المركز الرابع سلهودة لمحمد بن ناصر بن سالم بن فهيدة المكسور يحتل المركز الرابع مع سلهودة. بينما المركز الخامس من الجانب الآخر سليل تصل في هذه اللحظات بشعار محمد بن عبد الله بن علي الفهيدة المري، ولكن هنا مشاهدي الاعزاء القدوم من قبل قمرية محمد بن راشد بن علي الفهيدي المري. هذه النتيجة للمراكز الخمسة الأولى، ولنا عودة مباشرة مشاهدي الاعزاء إلى البداية لنتابع شدايد بشعار المبدع سعيد بن علي بن سعيد البريص المري يتواجد على المقدمة. هذا هو شعار بن حلفان يتواجد على بداية هذا الشوط مع شدايد. بينما المركز الثاني قمرية محمد بن راشد بن علي الفهيدي المري على مستوى المركز الثاني. بينما المركز الثالث القادمة موجة سالم بن حمد بن صالح بشريدة العذبة المري. بينما المركز الرابع أرى الانطلاق مشاهدينا الأعزاء من قبل مواقيف عامر بن محمد بن زايد بن ديلة المري يحتل المركز الرابع. بينما المركز الخامس وتابع من الجانب الآخر وهيلة تأتي بشعار بن شعيل عبد الله
الله بن علي بن حمد آل شعيل المري على مستوى المركز الخامس. هذه المراكز الخمس الأولى الفايف ستار المذاعة في هذا الشوط. ولكن نعود إلى شدايد بشعار بن حلفان، سعيد بن علي بن سعيد البريس المري على مقدمة هذا الشوط. ينطلق في المقدمة، ينطلق بناموس هذا الشوط. ولكن من الجانب الآخر وهيلة عبد الله بن علي بن حمد آل شعيل المري، وهنا اللي غيرت مواقيف عامر بن محمد بن زيد بن ديلة المري يحتل المركز الثالث ويغير مباشرة إلى أول المراكز. بينما المركز الرابع قمرية محمد بن راشد بن علي الفهيدي المري يحتل المركز الرابع. وخامس المراكز سليل محمد بن عبد الله بن علي الفهيده المري. وهنا أيضا قدوم مميز من قبل موجة سالم بن حمد بن صالح بشريده المري يتقدم في المركز الخامس. هذه الأسماء وهناك أسماء قادمة، شعارات قادمة بكل قوة. ولكن نعود إلى ركب الصدارة لنتابع وهيلة. هذه وهيلة على البداية، وهيلة مع المقدمة، وهيلة مع الناموس بشعار عبد الله بن علي بن حمد آل شعيل المري. ولكن مواقيف عامر بن محمد بن زيد بن ديلة المري مع المركز الثاني والمركز الثالث. الله يا الهجوم المكثف. وصلت موجة سالم بن حمد بن صالح بشريدة العذبة المري. وهنا أيضا القادمة مشاهدينا الكرام، نتابع الأسماء القادمة، نتابع الشعارات المتسللة من مركز إلى مركز. هذه مشاهدينا الأعزاء القادمة مشاهدينا الأعزاء سمو السيد علي بن سالم بن عبد الهادي بن حبيشة النابت المري. وهنا أيضا مشاهدينا الأعزاء شعار جديد بدأ ينضم إلى المراكز الخمس الأولى من خلال هذا التحدي صنف سعيد بن بطي بن محمد الحسن المري. وهنا أيضا مشاهدينا الأعزاء تصل مواقيف. ولكن الأسماء الله يا مهابة عتيق بن فرا بن محمد بن قريع المري القادم بكل قوة. وشعار صيد الرموز يتسلل من مركز إلى مركز. الله يا هذا التحدي، الله يا هذا الانطلاق. الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير. أتابع الصدارة، أتابع المقدمة. شقرة تنطلق مشاهدينا الأعزاء بشعار منصور بن محمد بن منصور السيف الخيارين. وهنا أيضا القادمة مهابة لعتيق بن فرا بن محمد بن قريع المري. المعركة طاحنة في هذا الشوط ما بين هذه الأسماء المميزة. هنا مشاهدينا الأعزاء شقرة على البداية، ولكن اللي غيرت مهابة مشاهدينا الأعزاء في اللحظات الأخيرة. وشعار الزعبي قادم مع صنف سعيد بن بطي بن محمد الزعبي. ولكن البداية مع مهابة عتيق بن فرا بن محمد بن قريع المري. وشعار صيد الرموز مع شقرة منصور بن محمد بن منصور السيف الخيارين على المركز الثالث. المعركة ثلاثية في اللحظات الأخيرة في الأمتار الخطيرة ما بين هذه الأسماء المميزة. هنا مشاهدينا الأعزاء مهابة مشاهدينا الأعزاء على البداية. عتيق بن فرا بن محمد بن قريع المري ينطلق بناموس هذا الشوط في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس. هذه مشاهدينا الأعزاء مهابة مع البداية، مهابة مع الناموس. تختطف هذا الناموس المميز بشعار عتيق بن فرا بن محمد بن قريع المري. تهانينا والناموس على فوز مهابة بالمركز الأول وتحقيق نقطة مميزة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. إذا مشاهدينا الأعزاء مهابة تنتزع هذا الناموس. المركز الثاني عوايد محمد بن طالب بن مسلم بن عقيل النابت المري. المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الأعزاء صنف لسعيد بن بطي بن محمد الحسنة المري. المركز الرابع جاءت في مشاهدينا الكرام شقرة لمنصور بن محمد بن منصور الخيارين. المركز الخامس حلت في مشاهدينا الأعزاء معزة لجاسم بن عبد الله بن بخيت بن شنان النابت المري. إذا مشاهدينا الأعزاء تهانينا والناموس مرة أخرى لمالك مهابة على هذا الفوز والتألق. تهانينا للسيد عتيق بن فرا بن محمد بن قريع المري. هذه مهابة تختطف هذا الناموس المميز قاطعة المسافة ل4 كيلومترات في زمن وقدره 6 دقائق 8 ثواني 58 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الإنجاز المستحق. بينما المركز الثاني حلت فيه مشاهدينا الكرام
جاءت في عوايد لمحمد بن طالب بن مسلب بن عقيل النابة المري. 6 دقائق 10 ثواني 33 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حلت فيه صنف بشعار سعيد منبطي بمحمد الحسنة المري. التوقيت الزمني 6 دقائق 11 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. إذا مشاهدي الأعزاء تتواصل التحديات مع انطلاقة شوط الختام وختامها مسك بإذن الله تعالى. تمنياتنا لجميع المشاركين بالتوفيق والنجاح في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الذي ينطلق في هذا اليوم في أول انطلاقات التحديات الكبيرة، حيث نشهد انطلاقات هذا اليوم الخاصة لسن الحقائق من مسافة 4 كيلومترات. الشوط 17 يسير ويبدأ مشاهدي الأعزاء، ويضم هذه النخبة المميزة والشعارات المتناثرة على أرضية ميدان التحدي. شوط خاص بالأبكار الحقائق. نتابع المقدمة والصدارة والمركز الأول. من تحتل المركز الأول هذه مشاهدي الأعزاء ابعاد للسيد عبد الله بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شعيل المري على أول المراكز. بينما المركز الثاني تأتي في هذه اللحظات صجة لسلطان بن نوار بن خلال الله العتيبي، يتواجد هنا مع صجة على المركز الثاني. بينما المركز الثالث نتابع القادمة مشاهدي الأعزاء في هذا التحدي الكبير. شيل السيد عبد الرحمن بن علي بن عبد الرحمن الجميل المري يحتل المركز الثالث. بينما المركز رابع التحديات أفواج لصالح بن طالب مسلب بن عقيل النابت المري يتواجد في المركز الرابع. بينما المركز الخامس عليه أكثر من رقم. نتابع مشاهدي الأعزاء من مخرجنا العزيز اللي على مستوى المركز الرابع في هذه اللحظات شعار بن نابت يتواجد وينطلق في هذا التحدي الكبير. هذه مشاهدينا الأعزاء مطرة لحمد بن محمد بن صالح بوصلع المري يحتل المركز الخامس. هذه المراكز الخمس الأولى الفايف ستار في مقدمة هذا الشوط. ولكن نعود مباشرة إلى الإبعاد. إبعاد للسيد عبد الله بن سالم بن عبد الله بن شعيل النابت هنا المري لعبد الله بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شعيل المري على أول المراكز. بينما المركز الثاني الظبي من الجانب الآخر تأتي بشعار جابر بن حمد بن علي بن حمد بن ضرمان المري. والمركز الثالث نتابع لا شيء لعبد الرحمن بن علي بن عبد الرحمن التميمي على مستوى المركز الرابع. بينما المركز الخامس هنا مشاهدي الأعزاء والمركز الرابع صجة لسلطان بن نوار بن خلال الله العتيبي يتواجد شعاره في المركز الرابع. بينما المركز الخامس نتابع مشاهدي الأعزاء مطرة لحمد بن محمد بن حمد بوصلعة المري القادم في المركز الخامس مع مطرة. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى في شوط الختام. وختامها مسك بإذن الله تعالى. 1500 متر عن الفوز والناموس. ونعود مباشرة إلى إبعاد للسيد عبد الله بن سالم بن عبد الله بن شعيل على مقدمة هذا الشوط. ينطلق بناموس في هذا التحدي الكبير. ولكن صجة تأتي بشعار سلطان بن نوار بن خلال الله العتيبي مع المركز الثاني. هذه صجة مشاهدي الأعزاء. وهنا أيضا القدوم من قبل الظبي جابر بن حمد بن علي بن ضرمان المري. وايضا شعار بوصلعة بدا يتدخل مع مطرة حمد بن محمد بن حمد بوصلعة المري. وهنا ايضا مشاهدينا الكرام وصلت نسايم لحسن بن عبيد بن علي بن عبيد السناري يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الاعزاء. ولكن ظبي الفلا رمز العطاء شعار بن ضرمان جابر بن حمد بن علي بن ضرمان المري مع الكيلو المتر الاخير. يفتتح الكيلو المتر الاخير مع الظبي. هذه الظبي على البداية. ولكن القادمة مطرة حمد بن محمد بن حمد بوصلعة المري مع المركز الثاني. تحمل الرقم 1 مطرة وتنطلق في المركز الأول في هذا الشوط المثير. ولكن المركز الثالث أتابع شعار السناري القادم مع نسايم حسن بن عبيد بن علي بن عبيد السناري يحتل المركز الثالث. بينما المركز الرابع صجة سلطان بن نوار بن خلال الله العتيبي القادم بكل قوة مع صجة
ضجة، وهنا أيضا اسم جديد بدأ ينضم إلى عالم الإذاعة. نتابع لتحمل الرقم 40 القادمة بكل قوة، ولكن نعود إلى البداية مع الأمتار الأخيرة. مطرة مع البداية، مطرة مع المقدمة، مطرة للسيد حمد بن محمد بن حمد بن صلعة المري على المقدمة، يتواجد مع مطرة، ولكن اللي غيرت من الجانب الآخر الظبي جابر بن حمد بن علي بن ظلمان المري غير إلى المركز الأول. ينطلق مشاهدي الأعزاء مع ناموس الختام. الظبي على البداية، الظبي تنتزع هذا الفوز، تنتزع هذا الناموس المميز في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس. هذه الظبي مشاهدي الأعزاء طارت كالظبا إلى الناموس، إلى بر الأمان. جابر بن حمد بن علي بن ظلمان المري، تهانينا والف مبروك على فوز الظبي بالمركز الأول. المركز الثاني جاءت فيه مطرة لحمد بن محمد بن حمد بن صلع المري. المركز الثالث نسايم لحسن بن عبيد بن علي بن عبيد السناري. المركز الرابع محك لزيد بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديله المري. المركز الخامس جاءت في مشاهدينا الكرام صجة لسلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا وناموس مرة أخرى لمالك الظبي على هذا الفوز والانتصار في هذا الشوط. جابر بن حمد بن علي بن حمد بن ظلمان المري. التوقيت الزمني 6 دقائق 7 ثواني 48 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني حلت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل مطرة لحمد بن محمد بن حمد بن صلع المري. التوقيت الزمني 6 دقائق 8 ثواني 96 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حلت فيه نسايم للسيد حسن بن عبيد بن علي بن عبيد السناري. التوقيت الزمني 6 دقائق 9 ثواني وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس. إذا مشاهدي الأعزاء هكذا انتهت الأشواط في هذه الفترة الصباحية في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع مشاهدي الأعزاء قائمة بأسماء الفائزين في هذا الصباح. أتت حضور في الشوط الرئيسي الأول الخاص للابكار للسيد عبد الهادي بن سالم بن مسعود بن قطام المري 6 دقائق وثاني 91 جزء من الثانية. هو توقيت حضور الحاضرة في الشوط الرئيسي الأول. بينما الرهاوي حل في المركز الأول في الشوط الرئيسي الخاص للقعدان محمد بن عايض بن محمد الحنزاب، والتوقيت الزمني 5 دقائق 59 ثانية و97 جزء من الثانية. تهانينا وناموس. بينما أفضل توقيت في هذا الصباح مع الفائزة بناموس الشوط السابع لعلي بن محمد بن علي الفهيدة المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 58 ثانية 48 جزء من الثانية. تهانينا وناموس. إذا مشاهدي الأعزاء هذه قائمة بأسماء الفائزين في 17 شوط. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. إلى الملتقى في مساء هذا اليوم مع أشواط الرموز الخاصة لهجني أصحاب السمو الشيوخ والسعادة ضمن